أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة التين مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون والتين والزيتون وطور سينين وطور سينين وهذا البلد الأمين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم. नाज़रीन, आज के सबक में हमने सूरत 3 के मश्क की। इंशाअल्लाह अगले सबक के लिए फिर हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।